يا متتبعي قناة شيوات مجدة المكناسية. نتمنى ان شاء الله الفيديو ديال اليوم يلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله جبت لكم الخبز ديال الطوست او بان دومي، كيجي رائع جدا، لا في الشكل ولا في المذاق ولا في القيمه الغذائيه ديالو. وبالنسبه للاخوات اللي كيديروا الريجيم، هذا الخبز ديال الطوست راه توب توب توب. تقدروا تفاداو هذا الدقيق الابيض، تقدروا ما ديروش، ولكن انا كنفضل نديرو لان كندير الدقيق الكامل هذا بالنخاله ديالو ديال الزرع بمغربل ما والو. وبالنسبه للدقيق ديال الفرص الا ما درتوش كيجي شويه عاقد، انا ما كنقدرش الصراحه نصبر عليه، ولكن لضروره الاحكام ضروري شويه ديروا منه. المهم تقريبا عندي هنايا واحد كيلو الا ربع ديال الدقيق ديال الزرع او الدقيق الكامل، وعندي 4 ديال الفرص. عندي هنايا كما تلاحظوا واحد 3 المعالق ديال الشوفان، فسقاهم في الماء سخون. علاش فسقتهم؟ لان فاش كنديروا الشوفان في وسط هذا الخبز هذا كيجي قاصح، الوغ ضروري ومؤكد انه يفسق. عندي هنايا الملح، عندي 3 المعالق ديال الزيت البلديه، تقدروا تعوضوها بالزبده. عندي هنا معلقه كبيره د الخميره الفوريه. عندي الشيا بالنسبه للتزيين، هذه الشيا هي كتساهم في انقاص الوزن ومهمه بزاف، كتعطي واحد القوه والنشاط اليوم كامل، رائعه جدا. انا جربتها ولقيت عليها نتيجه ممتازه. هنا عندي الشوفان كما تلاحظوا، هذا غنزين به. وعندي خلاص الماء هنا دافي. غنبدا بسم الله على بركه الله. غناخد واحد البول ديال العجانه، غنضيف الدقيق الكامل، من بعد غنضيف دقيق الفورس او الدقيق الابيض، نضيف الخميره الفوريه، نضيف الملح. بالنسبه للناس اللي كيديروا الريجيم من الاحسن ما تضيفوش سكر سنيده، اما بالنسبه للناس اللي غيديروا الخبز العادي هكا ليهم ولوليداتهم ديروا واحد شويه ديال سكر سنيده. هذا تنأكد عليه، سكر سنيده كيجي رائع جدا مع هذا البندومي الملوحه مع شويه الحلاوه، كيجي رائع. غادي نضيف هاد الشوفان اللي عندي مفسك، ومن بعد غادي نضيف الدقيق على حساب العجين. غادي نديرو هنا في العجانه، وغادي نخليوه يتعجن على خاطرو. كما تلاحظوا معايا الشكل العجين ديالنا كيفاش جا، كيجي على هذا الشكل هذا، يعني كيبقى صب شويه، يعني ما يجيش مرخوف. ودابا غادي نضيف هاد الزيت البلديه باش تدخل وسط العجين ويولي عندنا العجين شويه فتي. غادي نبدا في الخدمه ديالو. كما تلاحظوا معايا حطيتها فوق سطح العمل، غادي نفرقها على جوج على حساب الليمون اللي عندي، وغادي ندير واحد شويه ديال الدقيق على الدقيق الكامل، ونحاول نطلقها بحال اللي كنطلقوا العجين ديالنا العادي. بهذا الشكل هذا، وغادي نبدا ندور بهذا الشكل. نضغط عليه مع الجوانب
نولي نجمعو بهذا الشكل، وغنخليه نديرو في واحد البول اللي غادي نخليه فيها يخمر. ندير فيه شويه الدقيق باش ما يلصقش، ونديروه تيخمر لينا تقريبا واحد ساعه الا ربع تطلع لنا يضاعف الحجم ديالو. نغطيوه بالبابي سيلوفان بهذا الشكل. غندير الاخرى حتى هي في واحد البول بنفس الطريقه غنخدمها باش ما نطولش عليكم الفيديو. ومن بعد ان شاء الله ملي غتخمر تقريبا ساعه ولا ساعه الا ربع غنطلقها. حبيباتي هانتوما من بعد ما خمرت لي العجين ديالي كتولي على هذا الشكل هذا، يعني كيضاعف الحجم، ولكن راني خليتها ساعه على الاقل، خلوها ساعه. هانتوما كتلاحظوا. غادي ناخذ واحد شويه ديال الزيت وغادي نولي نبسطها بنفس الطريقه الاولى، يعني هذه غادي تخمر المره الثانيه. وهنا نبقى ندور بنفس الطريقه اللي سبق لي ودرت. هاد الطريقه هي اللي غتخلي الطوست ديالنا غيجي ناجح 100%، يعني خمروه جوج ديال المرات. صافي، هذا هو الشكل اللي كيجي عليه بان دومي ديالنا. دابا غناخذ هاد المول هذا خاص بالبان دومي، وغادي ندير شويه ديال الدقيق باش ما يلصقش ليا، وغادي نحطو بهذا الشكل هذا، وغادي ندهنوه بواحد شويه ديال الزيت. نحاول ندهنو بالكميه تكون ساويه حتى مع الجناب لتحت. صافي، ومن بعد غادي ندير هاد الزرارع هادو، او المهم هنا هذه الشيه كما سبق لي الذكر. ونزيد ليه الشوفان، ندق عليه واحد شي شويه باش يلصق ليا على الوجه. صافي، هانتوما كتلاحظوا انا درت هاد البان دومي ديالي هذا على هاد الشكل. غنتقل للبان دومي الثاني. هانتوما كتلاحظوا يعني خمر ما فيه الكفايه، ضروري تخليوه يخمر مزيان. انا كنأكد ضروري 2 مرات ديال الخميره. ناخذ واحد شويه ديال الزيت، راه كتجي ناجحه 100% بهاد الطريقه ديال البان دومي اللي وريتكم. حاولوا تبعوا المراحل كما هي. صافي، وغنولي نتنيه بنفس الطريقه على هذا الشكل، وناخذ الجناب نحاول نلصقهم هكا، وناخذ المول هذا خاص بالكيك، ولكن راه حتى هو كيجي فيه ناجح، مي هو الاول احسن بكثير من هذاك في لا فورم ديالو النيت ديال الباندوم. غادي نحطو بهذا الشكل وندهنوه بنفس الطريقه اللي دهنت الباندومي الاول.
من بعد فاش غادي يخمر لمده ساعه حتى هو، غادي هذه المره الثانيه يعني مده ساعه واحده اخرى، يعني تيستغرق لكم تقريبا ساعتين باش كيوجد هذا الباندومي. غير هو في العجينه ماشي مشكل، يعني واخا ما دلكوش بزاف راه كيجي غزال يعني ناجح 100%. هو ما كيبغيش دليك بزاف يعني بحال الخبز العادي. دابا غندهن هذا غادي ندير الوجه ديالو هنا زرعه الكتان حتى هي كتجي غزاله حتى هي كتساهم في انقاص الوزن. تقدروا ديروا البافو او الخشخاش، تقدروا ديروا سانوج حبه السوداء، يعني نتوما والطريقه ديال التزيين ديالكم، يعني باش ما بغيتو تزينوه. هذا هو الشكل ديال الباندومي الثاني. دابا غادي نخليهم يخمروا، نغطيهم بواحد البابي سلوفان وندير لهم واحد المانطا ونخليهم يخمروا مده ساعه، ومن بعد ننتقلوا باش غنطيبوهم في الفران. بعد ما ضاعف ليا الحجم ديال الباندومي ديالي كيولي على هذا الشكل هذا، هانتوما كتلاحظوا كيجي خفيف دغيا فاش كتبركي عليه دغيا هو كيهبط الهواء ديالو. الوغ دابا ملي غادي نطيبو في الفران غنشعل عليه غير لتحت ونخليه يطيب من الاسفل، ومنين يبدا يضاعف الحجم ديالو نهبطو لتحت. غادي نحاول ندير واحد البخاخ غندير فيه شويه ديال الماء وغادي نرش على الباندومي ديالي ونخليه يتحمر في الاسفل. نتمنى ان شاء الله ديروا هاد المراحل باش هكا ينجح معكم. الشكل النهائي ديال الطوست ديالنا من بعد ما وجد كما تلاحظوا معايا كيجي طايب من كل الجوانب ديالو، هانتوما كتلاحظوا. وهذا اللي بزرعه ديال الكتان. دابا غنبدا نقطع فيه بسم الله. ناخذ واحد السكين اللي غيكون فيه بحال منشار ونقطعو. تقطعوهم اولا الا درتوهم في الليل حتى الصباح تقطعوهم. هانتوما هو الشكل ديال الباندومي ديالنا كيجيو رائعين. تقدروا تخليوهم ديروهم في واحد المول اللي هو كبير باش كيجيو منفوخين، انا كنفضلهم هكا صغيورين. هانتوما كتلاحظوا خبز كامل 100% وصحي رائع جدا. وتقدروا انكم تقرملوهم يعني تقريوهم في واحد المهم اما في الاله البانيني او في الاله الخاصه بالخبز. انا هذا هو الخبز المعتمد عندي اللي وليت كندير دابا، خصوصا ملي بديت الريجيم، يعني خبز كامل 100%. غنقطع لكم حتى هذا تشوفوا كيفاش جا. هانتوما كتلاحظوا كيجي من الوسط، يعني ما كيجيش مدقس ولا شي حاجه، يعني كيجي كما تنقولوا حنا مفشفش، تيجي رائع جدا وناجح 100%. نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم وتجربوا هذا الباندومي او خبز التوست وينجح معكم. وما تنساوش الاشتراك في القناه بالضغط على صابوني، من بعد فعلوا الجرس وكليكيو على جال باش ان شاء الله توصلوا بكل ما هو جديد.